اهلا الاصدقاء والصديقات. المهم هذا الفيديو ما غاديش يكون طويل، je pense pas يكون طويل. لقيتوني خارج واحد البلاصة، بغيت ندير لكم واحد ال vlog هنا، نوريكم الدنيا، ندير لكم الدنيا هنا، نوريكم هنا الدنيا كي دايرة. mais الكاميرا تطفات، راه دابا بغيت ندير لكم غير واحد ال live vite fait. مرحبا بناس l'Algérie الخوت، مرحبا بكم في ال live. كما قلت لكم ما غاديش يكون طويل هذا ال live الخوت. ها les chapeaux. الصنادل اللي بغى شي صندالة، ها فيلة. $45 الخوت، فيلة بصح واعرة. كما كتشوفوا هنا الدنيا عامرة بنادم. اليوم راه الجمعة في العشية في le soir، الناس كاع خارجة تتقضى. كما كتشوفوا المهم نتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا. كما قلت لكم باغي غير نوريكم، والله الا جيت باش ندير واحد ال vlog هنايا باش نصور بالكاميرا ديالي، لحقاش عندي كاميرا كنت باغي نصور بها الخوت وطفات، وما عنديش كي ندير نشارجي ال pile ديالها. Alors دابا كندير لكم واحد petit live غير بالتليفون الخوت. وحتى اللحية كبرت الخوت والله حسنتها. Bonsoir اختي ام رضا، سلام ميرسي خويا عز، الله يحفظك اخويا منير. كاش الثلج، راه خويا راه كيدوب، راه اليوم وصلت درجة الحرارة ل 10 درجات فوق الصفر، يعني سخونة الدعوة و الدعوة سخونة و الثلج كيدوب. هاد اليوم لقيت الثلج كيدوب vraiment. ها الجواكطه الخوت، دابا يتجكط. تحية خاصة من برمتن، مرحبا بك أخويا موري ووكي. شحال عندك من اللي رحت تما؟ أنا راه مشيت في 2001 الخوت، في 2001، يعني راه عندي هنا 18 عام. 18 18 عام الخوت، 2001. برامطن، oui فين جاية خويا برامطن؟ جاية فين جاية؟ في l'ouest canadien. الله يحفظك، الله يبارك اختي. oui صافي 18 عام دابا كدوز في الساعة. نوريكم كسوه تاع هادو كاع تاع الدراري. كاينه الجهة تاع النساء بصح. وعليكم السلام اختي سناء. ويا حمزة وعليكم السلام. تحية حب وإجلال لكم جميعا. كما كتشوفوا هنا الدواء هذا راه غير محل الخوت، راني دخلت في واحد ال centre commercial راه غير محل واحد وراه كبير، وما غير نخرج منه راه كاين محلات اخرين عاوتاني. غادي نوريكم، نحاول نوريكم لقاش عندي لقيت ال connexion هنا الخوت. Ben pas l'impôt, les taxes، كيسموهم les taxes. Les taxes كتزيديهم عليهم على le prix. كاين le prix غير وكاين كتزيد عليهم les taxes، بصح الماكلة ما عليهاش les taxes الخوت. الكسوة نتاع النساء تاع الدريات باش البنات ما يبقاوش خاطرهم. كما كتشوفوا هذا المحل راه كبير، الناس اللي عايشين في كندا راهم عارفين هذا المحل سميتو سايمونز، راه كبير. على تورونتو، OK تورونتو، مرحبا بناس تورونتو. والخوت دوك باغيكم ترحموا على دوك الناس اللي توفاو في نيوزيلندا على يد داك الارهابي اللي قتل 49 واحد وكاين 20 واحد في الخطر، ما عرفتوش يموتوا ولا ما. المهم باغيكم ترحموا كاملين على دوك الناس بالمغفرة والرحمة والعائلات ديالهم بالصبر والسلوان. الله يرحمهم، الله يرحمهم جميعا. إنا لله وإنا إليه راجعون. والله إلا مصيبة. اليوم الخوت مشيت للجامع، والجامع درك فين كنمشي له انا دابا كيهضروا باش يديروا واحد la porte باب avec un code، يعني الا بغيت تدخل للجامع دابا خصك يكون عندك واحد le code، الا ما كانش عندك داك الكود ما تقدرش تدخل. المهم غير pour la sécurité درك كلشي غادي يتزير الخوت. المهم خاص هادشي ولا كيخلع. كما كتشوفوا هنا الدعوة واعرة زوينة، والنقاوه النقاوه ماشي بحال الحوانت اللي عندنا حنا في المغرب. En tout cas كتلقى الدعوة موسخه هنا، الدنيا tapis. شوف في الارض tapis يا الخوت، والله الا tapis والنقاوه، وهذا الشيء سخون لداخل، دايرين الشوفاج. المهم ما كتحسش كاع بالمشتى. المهم الناس اللي كيسقسيو على داك الفيديو اللي حطيت dernièrement تاع 2000 تاع غادي يزودوا ب 2000 منصب، الناس اللي غادي باغيين دوك les travailleurs temporaires، هذيك راه خوتي كاين شي ناس كيسقسيوك واش بصح، باوين بصح c'est راه حطيت لكم la source وحطيت لكم le site internet تاع ال gouvernement. Alors شو هادو فين مسطرين. المهم الخوت غادي نخليكم دابا، غادي نخرج من هذا المحل و sûrement غادي تمشي لي ال connexion. غادي غير نخرج je pense من هذا المحل هذا، غادي تمشي لي ال connexion je pense، pas sûr، mais الا مشات ال connexion غير سمحوا لي. هذه الجهة تاع البنات، انا ما خدامش اليوم الخوت، ملي كيسقسيوني واش خدام ولا ما خدامش اليوم، راه ما خدامش. الحمد لله كلشي مزيان، كلشي صافي الحمد لله. اختي خديجة وعليكم السلام. Bon الى طارت.